خويا ممكن اعطينا احسن خدمة في الويب نبداو فيها؟ هي ال IPTV. راه العالم الا رديتي البال مرون دابا ب l'IPTV. كاينه l'affaire، كاينه l'affaire. غتقول لي اشنو هما احسن الدول نبدا بهم l'IPTV؟ غنقول لك حاليا عندي هنا في البيرو الناس اللي بادين l'IPTV، كل واحد واش من بلاد تيخبط فيها. اقسم بالله العلي العظيم الا بعض المرات الدراري كيجيبوا لي شي دول يمكن انا امي في الجغرافيا ما عمرني سمعت بهم. عطى l'affaire، تنقول لك يمكن هاد l'affaire انا كنعزوها لواحد المساله. IPTV ماشي هو ال dropshipping، ماشي هو، حيت دابا في دول ما غاديش تلقى امريكاني غيطلع لك يهضر لك على ال IPTV، غيخاف غيجيو يهودوا عليه. حنا في المغرب القضية سايبه شي شويه، ما عندناش مشكل، حنا تنقدروا نبداو هنا في المغرب. كتلقى المغاربه، الجزائريين، التوانسه، المصريين، يعني شوية محتكرين السوق. داكشي علاش حنا كنبيعوا في العالم. اما غادي تلقى سبليوني، امريكاني ثاني، ال IPTV تيدخل الصرف وما كاينش، ما كايناش فيه منافسه. واش انت غتنافس بحال ال dropshipping؟ بنادم تيحط 20 K ديال الاعلان في النهار، 30 K ديال الاعلان في النهار، 100 K ديال الاعلان في النهار، is not the same. وداكشي علاش فيه الصرف. راه حاولت تنشكر الاخ اللي في كازا داز معايا. راه بزاف الناس، الدراري عندي تيضربوا، راه ما تيبغيوش يدوزو في les stories. راه ديك اللعبة ديال زعما واش تبغي تشارك l'expérience، يقول لك لا سي امين، غير خلينا مستورين، السترا بغاها سيدي ربي. لكن هذاك الدري ديال كازا كنشكرو مرة اخرى، راه سمعتو اش قال في ستوريات، راه اللهم بارك هذا الشهر راه 37 K. عطيني شي business غادي تدخل فيه 37 K في الشهر، يعني it's easy. وبحال هذاك الدري اخويا انا راه عاقل عليه مزيان، راه باقي ما كملش العام، ما كملش العام في ال IPTV. هذاك الشيء علاش تسولوني الدراري، تبقى تقول لي اش ندير، تنقول لكم IPTV، وحيت ساهل ثاني، c'est pas un domaine اللي هو très compliqué، ساهل.